خديجة قومي امي، قومي انت الثانية دكي ملايتك وامشي معي، يلا قومي الله يرضى عليكي. لوين امي؟ قومي معي هلا وبلا اخذ وعطا، قومي ها بلا ما يطلع جناني. امي اذا مشان قصتي فخلص انا ما عاد بدي شيء. يا لك امي ما بدك تطيبي ونخلص بقى من هالقصة؟ لك والله انا وابوكي ما خلينا شغلة تعتب علينا. قومي برضاي عليكي، والله والله قلبي حاسسني انه شغلتنا مقضية بهالمشوار. قومي امي، قومي. اهلا وسهلا، خير؟ بالمهلي اختي ام رباح، دلونا عليكي جماعة وقالوا لنا انه باذن الله هيك على يد الله يعني، وانتي تساعدينا لحل مشكلة هالبنت. شو بهالبنت يخزي العين مثل القمر. الله يخليكي، خلي لك احبابك. ايه بس كشفي عن راسك امي، كشفي عن راسك. ما بدي ياما، ما بدي. الله يرضى عليكي ولك امي، كشفي عن راسك خلينا نخلص بقى من هالقصة. بوس ايدك ياما بلاها. بس يا بنت بس، تعالي عندي لشوف، تعالي عندي. عدي كشفي عن راسك، كشفي عن راسك. قربي شوفي عندي، قربي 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 كمان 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 كمان. من ايه صار معها هيك؟ هذا يا ستي ليلة من الليالي من شي سنتين سمعت. خلص يا مو شو بدك تحكي للسيرة كلها؟ مثل ما قلت لك ليلة من الليالي من شي سنتين صار اللي صار. من يوميتها لهلا كل يوم بيهر شعرها لحتى ما ضل ولا شعرها. من وقت لهلا ما خلينا لا حكمة ولا دواء إلا جربناه. يا بنتي قصتك مو قصة دواء، قصتك أكبر من هيك بكتير. شو قصتي لكان؟ راكبك جني والعياذ بالله. يا لطيف يا نعمتي إن شاء الله. مي يا نعمتي إن شاء الله. شو بك؟ شو بدك تعملي؟ بدي طالع للجني. يو شلون بدك تطلعي للجني للبنت؟ هلا بشوف شلون بطالعه. ارفعي رجليك يا بنت، بس بدك تتحملي شوي. ارفعي رجليكي. امي ارفعي رجليكي شوف، ارفعي لشوف، انا عم لعبك. ارفعي رجليكي. ان شاء الله. ارفعي رجليكي. تحملي شوي مشان الله حاجة. لك عمي تحملي شوي، تحملي شوي. خلص مشان الله خلص، لك الله يبارك شو ما دخلني. لا انت حاجة مشان الله حاجة. دخلك حاجة حاجة. شو؟ شو بدك تعملي؟ دوري هلا بشوف شو بدي اعمل. دوري دوري لعندي، تعي لهون هيك عندي. الله يسامحك يا عمي. ما حما ان شاء الله ما اخ يا امي. شو امي؟ كيف حاسه حالك هلا تقبريني؟ الله يسامحك يا امي، الله يسامحك على هالعمله. معلش امي معلش، بركة انا بيطلع الجني اللي قالت عنه ام رباح وبنخلص بقى من هالقصة. لك انه جني يا امي مشان الله لا تجننيني، هي وحده كذابه كذابه. فضايل قل هو الله احد، لا تاذونا ولا بنأذيكم، لك امي اسكتي مشان الله لا تنأذي. اخ هرت لي بدني، هرت لي بدني، الله لا يوفقها. معلش معلش تحملي ولك امي تحملي، بكره بتصيري احسن. اكثر من هيك بدي اتحمل. معلش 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 تقبريني، معلش. الله يفتح بدنها يا حق. تعي لأقرا لك شوي مثل ما قالت لنا. شوي شوي امي الله يوفقك. هيك عم تتوجعي؟ تعي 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 تعي. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الناس. اخ.